السلام عليكم. والله الشيء يتاسف، هذا محافظ البنك هذا دائما يجي يحكي لنا كي جدنا بكري تاع الغول هذاك، يجي يحكي لنا كل عام ويروح. هذا ابو سليمة الكذاب هذاك راه يقول لنا التقرير السنوي 2014 هذا التطور الاقتصادي والنقدي للجزائر. وراه التطور الاقتصادي والنقدي في الجزائر هذا؟ انا والله مازال ما فهمتش شنو التطور الاقتصادي والنقدي في الجزائر. لا راه يكذب على روحه ولا راه يكذب علينا، ما فهمناش، ولا يكذب الشعب هذا. حنا رانا نشوفوا باللي كاين عجز في الميزان المدفوعات، نشوفوا عجز في التجاره، نشوفوا في الامور التدهور التقهور كما يقول الانسان. الدينار الجزائري هذا مع نفارغوه بين البلدان المجاورة راهم نشوفوه هما راهم خير منا. في السبعينات كان ما عندنا لا مؤسسات اقتصاديه، لا اقتصاد، لا يجي، كان الدينار اكثر من الفرنك الفرنسي. اليوم كيف اصبح الدينار؟ اليوم نشوفوا فيه ضعيف ويقول لك داير لك التطور الاقتصادي والنقدي. والله يا بلاد هذه غير بلاد spécifique صح. يقول لك نسبة التضخم حسب البنك الجزائري حددت حوالي 5% في 2015. هنا واش راه يقول لك؟ هذا لا يعكس الواقع الذي يعيشه المواطن. هنا احنا كل شيء رانا معتمدينه ال revenu تاع البترول هذا. عمرنا نشوف حاجة اللي دوختني انا، في الصيف هذا دخلوا لل square، الشرطة دخلت لل square، ارفد ارفد ارفد، ادي لهم كاع الدراهم تاعهم وكل شيء. اطار سامي في الدولة بصرفوا له الدراهم لقاوهم trafiqués. يومين داروا حمله، ما عرفناش هذوك الدراهم كي داوهم واش داروا بهم، تبعوهم قضائيا ما تبعوهم قضائيا، ما رجعوا لهم دراهم ما والو. ومده غير تاع يومين، ومن بعد نشوفوا troisième jour والرابع اليوم وكذا رجعت الامور الى مجراها الطبيعي. ما فهمناش اللغز مالو، ولا كي عاد هذا اطار سامي عطاو له دراهم trafiqués سما récupéروهم له من عنده ولا كيفاه؟ ما فهمناش اللغز هذا وين. ونشوفوا هذه الالفراك هذه، شوف الالفراك هذه، راني مدوخ فيها بزاف هذه. شوف فيها فور غراندايزر انطلق. تشوف انا اش نديروا من المجاهدين تاعنا، نديروا الراحل هواري بومدين، نديروا فخامة الرئيس المجاهد تاعنا عبد العزيز بوتفليقه، نديروا الرموز تاعنا. انا لا داير لي الثورة هذا، ما فهمتش انا الثورة اللي دايروا هذا. رانا نشوفوا فيهم كي تاع dessin animé انت غراندايزر ينطلق، وكل عام يجي يكذب علينا ويروح. انا فتحت لهم هذه، درنا هذه، درنا هذه، هذو تاع les CREDOC هذو contre remise documentaire كذا. الناس راهم داير سجل تجاري هنا في الجزائر وخادم سجل تجاري في الصين الشعبية ويدير transfert تاع دراهم من الجزائر ويبعثهم هو لهيه، يبعثهم للصين ويعاود هو يقبض ويبعث لنا في الحجر. مش عيب علينا يا جماعة؟ الحجر نشوفوه في les conteneurs، لا حضور تاع الزبون، لا حضور تاع البنك، لا حضور تاع الجمارك. نهار كينا نخلصوا ونعطوا له الدراهم ويقبضهم هو ال fournisseur هذا، نجو نفتحوا les conteneurs نلقاوهم معمرين حجر، وتقول لي اقتصاد قوية. و déjà هذا اسمح لي، قال لك بدل المراح تصراح. هذا راه 20 سنة وانا نشوف فيه غير هنا، راه قريب يخلد هادشي. هي والله العظيم قال لك كما يقول لك الانسان يا سيدي راه باغي يخلد. هنا رانا عندنا 5 سنين نكملوها ونروحوا، وهذا دائما نشوفوا غير هنا، دائما يجي يكذب علينا يبلبل علينا ويروح. هذه ما والله رانا نتمس، انا من 2012 وانا نشوف فيه هو غير ويجي يدير لك تطور اقتصادي ونقدي للجزائر. تمسخر بروحك ولا تمسخر بينا؟ راه عم ولا تشوفينا رانا ميكيات هنا ولا كيفاه؟ اي شكرا. والله غير هذه صح spécifique، والله ماني غلط كي قلت spécifique. بلاد هذا تمشي à l'envers وخلاص، ويقول لك اقتصاد قوي. روح دير اقتصاد غير روحك انت، واش من اقتصاد قوي انت؟ ويجي يديروا لنا غير رموز تاع الحيوانات، تسمى هذه بلاد تاع الحيوانات هذه، يعطوا لها قيمة كبيرة. ها والله العظيم نشوفوا غير الرموز تاع هذه. راهم يدوكم في دراهمكم. ما تقول لي les clercs اللي راهم يجيبوهم منا الاجانب، تقول لي تخلص clerc تربط les conteneurs يفدوهم بالعملة الصعبة، وحنا نخلصوا فيه بالعملة الصعبة هنا في الجزائر. هنا نخلصوه، هما يدوا في دراهم ودير له CREDOC يخلص، CREDOC يخلص في البحر، ال conteneur داخل في البحر هو خالص ال fournisseur، وقاعد يعرف في روحه هنا ويقول لك راني محافظ بنك. لا ما تمسخروش بينا والله العظيم، احنا رانا امانه في رقبتنا كذا. احنا واش رانا نبينوا في رواحنا ولا كذا؟ هذه حقيقة ولازم يعرفها اي انسان. والله حاجة كي نصدقوا عليها ولا نديروها راه عندنا مصداق، رانا ما نبغى نهضروا منه. انا نهضروا باسم الشعب ولا نهضروا غير انا؟ لا رانا جايين à peu près، يقولوا لنا رانا à peu près ولا رانا مترافيكين، هذيك رانا نحلوا المجلس هذا ونروحوا لديارنا. اما لا كنا نحاربوا الشعب، لا لا هو يتمسخر بينا نوضوا ليه. قال لك تمسخر بينا، لا جايب لي تمسخر بينا. هذه الوكالة تاعك كيف واحد كيف هذيك راه الزميل تاعنا صرف منا بال square وراح للمغرب، حكموه قريب دخلوه الحبس. واش؟